أقدم لكم من قناتنا الجديد الفيديوهات الرائعة. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة. القارئ أبو يحيى السعدي ليرى جميع العدد من المسلمين هذا الفيديو. شكرا على الاشتراك. ما لك يا ولدي؟ ما لك تتهيب لقاء مالك؟ الخلفاء يحسبون حسابه يا أماه، فكيف لي؟ بمجرد أن يراك سوف يتهلل للقائك. سوف ترى يا شافعي. يا أمي، مالك لا يعرفني ولم يسمع بي من قبل. قاضي مكة ووالي المدينة يزكيانك عنده، وعندما تحدثه سينبهر بعلمك. أنا واثقة من ذلك. أي علم عندي يا أمي بالقياس لما عنده؟ أما رأيت ابن خالد الزنجي وهو أعلم علماء مكة كيف يشيد بك ويطلب منك إفتاء الناس فيما لا يستطيع أن يفتي هو فيه؟ يا أمي، لا أريد الإسراف في الأمل، ولا أحب الارتفاع بالوهم ثم السقوط إلى الواقع. ما طار طير وارتفع إلا كما طار وقع. سوف ترى يا شافعي يا ولدي كيف يلقاك مالك. يا الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل هذه دار الإمام مالك بن أنس؟ نعم، ماذا تريد يا رجل؟ أريد أن ألقى الإمام. من أنت؟ محمد بن إدريس الشافعي، جئت له من مكة. انتظر. مولاي يقرئك السلام ويقول لك: إن كانت لديك مسألة فارفعها في رقعة يخرج إليك الجواب، وإن جئت لطلب الحديث فعليك الحضور في موعده بالمسجد النبوي. يا غلام يا غلام، انتظر. أبلغ الإمام مالكا أن معي رسالة من والي المدينة في مسألة مهمة، وأريد أن ألقاه بشأنها. انتظر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما هي الحاجة التي تطلب لقائي من أجلها؟ هذه رسالة من والي المدينة يشرح لك الأمر. هذا الفتى القرشي محمد بن إدريس الشافعي لديه حظ وافر من الأدب والعلم، وهو يريد أن يستكمل درسه على يديك، وقد زكاه قاضي مكة وطلب مني أن أزكيه عندك، ولعلك لا تخيب رجاءنا. استغفر الله استغفر الله. علم رسول الله عليه الصلاة والسلام أصبح يؤخذ بالوسائل. لا شيء لك عندي أيها الفتى. اسمعني يا إمام، قطعت مسافة طويلة لألقاك، ألا تعطيني بضع لحظات؟ أوجز ما تريد. يا إمام، إني أحفظ كتاب الله وأحفظ كتابك الموطأ، ولا أطمع إلا أن أتلقى العلم على يديك. لهذا تلجأ إلى الوسطاء والشفعاء؟ أردت أن أجد الفرصة للحديث إليك. الوسائل التي لجأت إليها عليك لا لك، ولن تعطيك أكثر من غيرك. إن شئت الاستماع إلي فحلقتي في المسجد النبوي تتسع لك كما تتسع لغيرك. هذا كل ما لك عندي. بهذه الرواية عن عمر بن الخطاب نصل بالروايات المأخوذة عن الصحابة في الموطأ إلى 85 رواية. بل هي 107 يا إمام، 84 رجلا و23 امرأة.
من أنت حتى تصحح ما أقول عن كتابي الموطأ؟ من أنت؟ لقد أحصيتها في الموطأ بنفسي فوجدتها 107 روايات عن الصحابة و48 عن التابعين. التزم الأدب يا فتى ولا تراجع الإمام. قم من هذا المجلس ولا تعد إليه. الرواة كلهم من أهل المدينة إلا 7 منهم. اخرج من هنا فلا مكان لك بيننا. دعوه دعوه، ما أخطأ الفتى. كان عدد الرواة كما يقول، ولكنني رفعت بعض الأحاديث قبل 5 أيام. هل أعلمتني يا إمام بما رفعته لأصوب ما عندي؟ من أنت يا فتى؟ ومن أعلمك بكل ذلك عن الموطأ؟ أنا محمد بن إدريس الشافعي. أنا حفظت كتابك الموطأ كله. الشافعي؟ سمعت هذا الاسم من قبل. أنا الذي جئت إلى دارك قبل أسابيع ومعي كتاب من والي المدينة يزكيني عندك يا إمام. ما كان أغناك عن الوسائط، علمك يزكيك يا ولدي. إن شئت خرجت معي بعدما ينتهي الدرس، أعلمك بما حذفت وما أضفت للموطأ. يا سبحان الله، وقفت قبل أسابيع عند باب هذه الدار ولم أستطع أن أخطو خطوة واحدة إلى الداخل، وها أنا ذا بكل ترحاب أدخل مع صاحب هذه الدار. ما علمت أن لك هذا العلم وأن لديك هذه الرغبة في الاستزادة منه. رأيت العلم صاحبه كريم ولو ولدته آباء لئام، فلولا العلم ما سعدت رجال ولا عرف الحلال ولا الحرام. شعر من هذا؟ هو لي يا إمام، ولكني لا أقول الشعر إلا في الحث على التقوى والدعوة إلى حسن الخلق. أظنك بحاجة إلى طعام. لست جائعا يا إمام. أنا بحاجة إلى طعام ولعلك تشاركني فيه. لا تؤاخذني يا شافعي على ما كان مني عندما لقيتك أول مرة. أين أوراقك؟ تصحح ما بها. أنا لا أحمل الصحف، الأوراق في رأسي. لا أسمع شيئا ثم أنساه والحمد لله. ما شاء الله. ما قرأت شيئا أو سمعته إلا وحفظته والحمد لله. سوف يكون لك شأن عظيم. ذلك لو وجدت من يأخذ بيدي ويدلني على الطريق. لا أتأخر عنك يا شافعي. كم يسعد المعلم أن يجد من يحمل علمه وينشره بين الناس. والآن أجيئك بآخر ما أضفت وما حذفت في كتابي الموطأ.